شفتك يا صرصور، ماشي ماشي عم تدور، شفتك شفتك يا دباني، يخرب بيتك يا دباني. وينكم يا هذا الضبع؟ تلحق اروح لعند فوزية، اشيل الجليات واغسل الغسيلات واحضر. شو بدي لك اخي معتز؟ قول عصام، قول قسم ونغنشني. معقول الضيوف عندنا هون بنص الحارة ودايسين بساطنا، وانت لهلا ما ذبحت لهم خواريف؟ ابو النار صلي على النبي. اللهم صل على نحن النبي. كلياتنا مع بعض وكلياتنا قلوبنا على القبضايات اللي قلبها على البلد. انه الفرنساوي ناوي علينا، وابن الشام القبضاي ابو النار مو فارقه معه، عم بيروس له الخيط. حارتنا كلياتها، حارتنا كلياتنا، النسوان بيوت الحارة من جوا قادرة بعون الله انه تصونها وتحميها من برا كمان. وفيكم الحارة أولادنا ورجالها أخواتنا، وما رح نسلمهم للغريب. بيقولوا الأرض بتحارب مع أهلها، كيف بدكم يانا نقعد بالبيوت وما نحارب معكم؟ كنت كل عمري خرسة، والحمد لله الله شفاني ورجع لي صوتي، ومستحيل أخسره مرة تانية. من حارة كل مين ايده لحارة الضبع وشكلين.